اخوي، الله بالخير. الله بالخير. شلونك؟ وضعك؟ زين. ما تعدلت اموركم؟ لا، ما تعدلت ولا تعدل. شلون ما تعدل؟ انا خو ما ظل مجعد المرة لو ما تعدل امورك، رايح بشغلتك، دبر امورك انت وابوك، خلصونا. لا ولا شي. هالشغلتين الحايمه عليكم. شنو الحايمة؟ رحموا اموركم وترى اعطيكم الحرمة وخلاص. يا حرمة ما تاخذ من عندك. هذه مين تاخذ؟ ما اخذ، ما اخذ. عمي. انت المتزوج ما انت دا عذركم المصارف وهذا، انت وابوك ما عندكم، يوميا جاي يدزوا الاخبار، المصرف علي دي. اقول لك وينكم مرة بلاش. انا اعطيك بلاش. لا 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 لا، مرة لا تقول عمي، انا غير بدالك. ايه. ابن اخوي. ايه. غير انا ما اعطيه مرة. شنو نعطيه بلاش؟ شنو معناته؟ ولك انت ابن اخوي. كلنا انت تغلط علي، تقول ما احبك، شو عجب يعني من ناخذ الحرمة، والله لا نصير انا وياك من نروح للروح، بعد شو تريد؟ هي الحرمة صاحية؟ والله اصحى منك. والله لا صاحية ولا اشوف ويا حركاته مو مال صاحية. ولك عمي والله صاحي، انت مخبل؟ إيه، اكو حرمه تحكي ويا الحايط؟ ولك والله العظيم انت داهية بالقران، ولك وين تحكي الحايط؟ والله البارحة شفتها بالليل. ايه؟ تقول، اقول لك وعجل نوبه مو اشترينا هاي شيء، تقضب راسها، تقول لها بركاتك. بديت تقول. هي بنتك. عمي جاهد كانت هسه حرمه. كانت هسه هي حرمه؟ اي والله. اجل تحكي الحائط، حرمه هذه. تحكي الحايط، تقول ايش وقت الله يفرجها علي. شو وقت الله يفرج علي؟ لو تقول واخذ هذا الخبيل، ترى انت لو مو خبيل ما تقول انت خبيل يا خبيل. لا تقلق.